الذين لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل. سبحان الله. لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك فصل لربك إن سعيك سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسم माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह إن شانئك هو الأبتر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسم
قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان الله سبحان الله.